بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالدرس إن شاء الله غادي نتكلموا على باوربوينت. إذا جاونا طلبات بالنسبة للباوربوينت الجرافيك بالنسبة لزانيماسيون. طبعا كنا درنا واحد بتي كور دي بتيت فورماسيون على الباوربوينت، ما تعمقناش فيه بزاف، درنا غير الأساسيات تاع الباوربوينت. نحاول ان شاء الله كل مره نشوفوا شي حاجه جديده في الباوربوينت كذلك، لانه لوجيسيال فيه ما يدار. سان لوجيسيال نتاع المايكروسوفت، مايكروسوفت اوفيس طبعا. اذا غادي ندير بوطون دروا نوفو مايكروسوفت، هي بريزونطاسيون مايكروسوفت باوربوينت. اوكي، ندخل نبغى ندير فيرمي هنا. اوكي، نتهلا في الفينات اللي هي هادي، سوبريمينا هادو. اوكي، اذا هذه هي. اذا غادي نمشي لكرياسيون، نمشي ميزون فورم نتاع لارير بلون. اذا هذه هي روبليساج. نجي هنايا ندير له شو كولور. ناخد مثلا الكولور هادي او هادي، فوالا الشكل هذا سي بون. وغادي نرجع لاكاي، انسيري دي فورم. نجي ناخد هذا، انسيري واحد فورم هنايا على هاد الشكل هذا مثلا. اوكي هكذا. نديرلها لا روتاسيون ديالها. اوكي، اذا نمشي للفورما روتاسيون، ندير لا روتاسيون فيرتيكالمون على هاد الشكل هذا، التروازيام فيرتيكال. اوكي نجيبها هنا، فوالا. شنو غادي نديرلها ايضا؟ نردها نبدلها الكولور ديالها، الضوء الابيض اكسيتيرا. اذا فين اذا بعداك نبدلها الكونتور ديالها، نديرها سون كونتور، فوالا الشكل. ونجي لهنايا لتحت ستيل نكليكي على هادي. اوكي، اذا نجي للزاوجة لومبر. واش ندير لها الكولور ندير لها بالابيض، نديرها بالكولور بالكحل باش ندير. ايضا قبل نمشي ندير لها الكولور تاع الرومبليساج ديالها بالابيض، بحال هكا. ونرجع هنايا لومبر ونضرب الكحل هنايا. غادي ندير شحال ندير لها؟ 100، ندير لها 70، 77. ندير لها لاطاي ديالها 107. الفلو غادي ندير 10، وقيلا لي غنديرو 0، ليسونس 0 على هاد الشكل هذا. اوكي، 77، 107، 10، 0، 0. درت الكولور ديالو بالكحل. اوكي على هاد الشكل هذا. نجي ناخد الفورم تاع ليليبس، كندير هكا مزيان هكا، فوالا. سيليكسيوني، غادي ندير غادي نسيليكسيونيت هكا بارازا نسيليكسيون بزوج. ونجي انني فورما هكا، ونجي لهنايا باش انني ندير الفيزيون بيناتهم، ولا ندير سستراكسيون تاعهم. غنتلقى انه يعطيني غير ديك الفوقانيه التاليه. الور باش يعطيني فريمون اللي باغيها، انا غادي ندير نبدي بيها نسيليكسيونيها. اوكي، نبدي بيها نسيليكسيونيها، عاد نمشي لشيفت وندير الزوجه. اوكي، ونرجع هنايا، فوالا على هاد الشكل هذا. سي بون، انا باغيها على هاد الشكل هذا. نقد انا نصغر فيها شويه، وما انا درت هكا سي با كراف. اوكي، غادي نرجع لاكوي، نرجع لنفسها. ناخد هذا اللي خديته قويله. اوكي، اروندير نكتور افيك ان كوان دو ميم كوتي، بحال لي شويه في لي كوان هنايا عنده رون شويه في لي كوان. ناخد هكا، قد يكون كبير على هذا ولا صغير عليه، ماشي مشكل. جيت هنايا اوكي، وجيت درت هكا، غادي يعطيني ما يكونوا قدو نيشان. ندير هاد الشكل هذا، فوالا. اذا درت هكا نتلاقى
إذا كنلاحظوا أنه كيعطيني فوالا هادوك العبارات باش نعرف أنه جاي قدو نيشان. أوكي هكا نبدا ندير لي بوطون دروا ونجي لهادي ونطير على لي بلون نديرو اللور فوالا على هاد الشكل هذا. بان هاد الازرق منا عليه من الخارج غادي نمشي فورما غادي نمشي الكولور اللي عنده الكونتور ديالو نديرو سون كونتور فوالا هي مشات. اي فوالا على هاد الشكل هذا. حاجات شويه كبيره هنا لتحت نصغرها شويه معليش سي با كراف نخليها على هاد الشكل هذا. اوكي اش غندير دابا اخر ندير لها شي تكست. اوكي هنايا عندي لو تكست ديالي انا ندير لو زون دو تكست نكتب هنايا فوالا نكتب مثلا هنايا شنو ندير بركان هنايا اوكي ولا ندير شي سمية باغي ندير على الفوت ندير ماما نكتب ماروك انايا كاع فوالا فوالا نجي لاكي نجي هنايا ندير في تي ندير اختار شي اكريتور ندير تي دبليو ناخدو هادي فوالا ندير هنايا ماروك بالشكل هذا نرداو ماجيسكول هاكا نديرو كلشي ماجيسكول هكذا بالشكل هذا نديرلها سونطري فوالا نردها بالابيض هكا تجي حسن فوالا ما جات دابا في السونتر. ناخد ندير ايضا نزون دو تكست اخر ولا غير هي لانني نزيد عليها ندير غير هي ندير كونترول ونجبد هنايا اوكي غادي نكتب مثلا الاول على هذا الشكل هذا نكبرها شويه 36 سي با كراف فوالا هكا هكا شويه هاد الدوره اللي درتها جات شويه كبيره سي با كراف نخليها على هذا الشكل هذا فوالا. نشوف ايضا ندير واحد لو تكست اخر مثلا اوكي نمشي انسيري واحد لو تكست ديالي مثلا غادي نهضر هنايا على من غادي نهضر على ار اس بي اوكي نجي نسونطريها نقرا وهنا على الشكل هذا. نقد ايضا نجبد هنا لتحت ولا ندير شي وحده اخرى زون اخرى ماشي مشكل على هذا الشكل هذا طلعتها شويه بزاف. اوكي نجي نكتب هنايا كاع ندير هنايا شي تكست مثلا على الامريكان ولا على ار اس بي. شوف هذا اللي هنا كاتبينه هنايا ناخدو اوكي نجي هنايا نجي هنايا نديرو كولي نصغر بيه شويه ندير 10 ندير 11 نديرو سونتر فوالا هكا الشكل هذا نطلع هادي شويه هكا اي فوالا سي بيان. دابا مزيان ندير الزاوجة نفس الطريقة ولا أنني صافي ناخد دابا هادوك نفسهم ناخدهم نابليكيهم على الزاوجة. اوكي غادي ندير باش منعاودلهاش دو فوا غادي نسيليكسيوني هذه نسيليكسيوني هاد الزاوجة نسيليكسيوني هذا باش نجروبيهم اوكي ندير جروبي ونجي نفسها ندير بوطون دروا وندير رير بلون هكا على الشكل هذا نجي نجروبي هاد الزوج كذلك هادي وهادي نديرهم
جروبي على هذا الشكل هذا. نزيد هنا شي حاجة لتحت. المهم أول حاجة نسيليكسيوني كاملة هذه. اوكي ندير كونترول ونجبد شي وحدة هنا بالشكل هذا. إذا نبقى كونترول ندير من يعطينا ديك السهمة لتحت نعرف أنه راهو نفس لا ديستونس بيناتهم. اوكي نطلق ندير هذه وحدة أخرى. فوالا بالشكل هذا. ندير غير 4. سيليكسيوني هذه جوج راه نيشان سي بون. سيليكسيونيهم 4 ونجيبهم في الميليو. فوالا نبدلهم لي كولور باش يبان لا ديفيرونس بين كل وحدة. مثلا هذه درنا ار اس بي. اس بي إذا غنديرو لورانج. نمشيو ناخدو كولور دو رومبليساج نديرو فوالا اورانج بهذا الشكل هذا. تا هاد الكولور تا ليكريتير ديالها إذا غادي نردوها بلورانج. اوكي هكا. هادو نبدلولهم تا هما الكتابة ديالها نديروهم مثلا بغري. فوالا ناخد لا دوزيام افون لا ديرنيير. اوكي هنايا شنو ناخدو مثلا ناخدو نديرو هنايا متعوجدة ام سي او. فوالا نتمنوا لهم حظ سعيد هذا الموسم ومبروك عليهم الصعود القسم الأول. نبدلو الكولور نتاع هما عندهم خضر. اوكي غادي نديرو ناخدو فورما نديرو شي كولور. إلا زدنا هنايا نزيدو الواك والرجاء. إذا الرجاء يكون بالخضر نديرو له شي كولور ماشي خضر بزاف. نديرو هذا شكوا ان بوبخي بحال هكا هما. فوالا نجيو هنايا كذلك. فوالا هنا بلا ما نبدل. المهم هنايا غير لو تكست يعني ماشي بلا ما نمشي نجيب نفس لو تكست. يعني هذا تكست طابيوه يعني ماشي عنديش مهم انا لو تكست كونتيني قد ما عندي انا كيفاش نتعاملوا مع الباوربوينت على هذا الشكل. نجيو كذلك هنا نبدلو الكولور. نديرو هنا شي حاجة نديرو مثلا الواك مثلا. دونك إذا غادي نختار كولور أحمر على هذا الشكل. كذلك لاكوي نبدلو الكولور أحمر هكا. اوكي نجيو هنايا نديرو الرجاء. نديرو فقط هذا لي زيكيب جاو لي في البال واختاريتهم. أنا ما عنديش مع كرة بزاف. فوالا على هذا الشكل مثلا. قد نبدل هذه دو باش يبان لا ديفيرونس. نبدل مثلا 3. ندير هنا 4 باش تبان لا ديفيرونس مثلا. فوالا هكا. ندير لهم مثلا اللوغو ديالهم هنا لتحت. اوكي نجي لانسيرسيون ناخد هذه الاولى ايماج. اختاريت واحد 4 لي لوغو هنا الاس بي اي بركان. نصغر فيها شويه هنايا بشيفت نديرها هنايا. فوالا هكا في السونتر. نجي الزوجة انسيرسيون ايماج درت الاس بي بوان بي ان جي واك بوان بي ان جي اكسيتيرا. هادي نمسيو ها هي هكا الكوا قريبة قدها. شوف نديرها هنا في الوسط كوم سا. هيا نيشان بيناتهم هكا. فوالا هكا مزيان. كي ناخد التالتة. أنا قد أني اليوم في التالي نسيليكسيونيهم وعندي باش شنو الواك. فوالا هكا
نشكل نعتقد راه نيشان هكا، شوف المهم معليناش، بالتالي غادي نالينيهم نريقلهم نيشان. فوالا، ناخد دابا انسيرسيون رابعة، ناخد الرجاء، فوالا. متسولينيش انا واش ودادي ولا رجاوي ولا بركاني ولا وجدي، معنديش مع كورة نهائيا. كنشجع مين كتكون تلعب المغرب، وطبعا المدينة ديالي اللي هي بركان. اوكي، اذا السيليكسيون دابا باش نالينيهم. فوالا، كنا هضرنا ديجا في الدرس على كيفاش نالينيو. فوالا ها هو. اذا نشوف هنا كيفاش نالينيهم هكا يجيو او ميليو. فوالا هكا، ونديرو اليني اون با. فوالا، باش يجيو تقريبا، مي راه ياخد على حساب هاد الاخر. اذا غادي نتلاقى شويه هادي. فوالا هكا سي ميو. انا فوالا هكا جاوب ربعة بهم مزيان. فوالا مزيان هكا، سي بون. دابا راهم مزيانين. دابا نوليو نديرو لهم نزيدو حاجة وحدة، نزيدو من الانيماسيون. نديرو الانيماسيون الأولى لهادي. اوكي، ماشي الانيماسيون، اجوتي واحد الانيماسيون. ناخد هادي فلوطونت، يعني من التحت للفوق كطلع. اوكي، على هاد الشكل هذا. نرجع شحال ندير لها؟ ندير لها 50. هنايا خليها كليك، انا اول وحده غادي نكليكي عليها. نجي للزوجه اللي هي هادي. اوكي، نرجع في الانيماسيون ندير لها نفس الشيء. فوالا، ندير لها هادي. فوالا مزيان. غادي ندير لها حتى هي 50، وندير لها نديرو لها 25 ديالي. فوالا، هنا ما نديرلهاش كليك باش تطلع ديريكتومون ابري بريسيدونت. فوالا، من بعد هادي مباشرة تطلع هادي. نجيو هنايا لهاد الزوج هادو، نديرو لهم انيماسيون تاع زوم. فوالا ها هو هاد الشكل هذا، ونديرلو حتى هو نديرلو 50. فوالا، ونديرلو ابري. اوكي، ابري لا بريسيدونت. اوكي، يبقى لنا اللوغو. اللوغو كذلك. نجي هنايا انيماسيون. اوكي، نديرلو زوم. فوالا، هنا لو زوم، ونديرلو هنايا نديرلو افيك لا بريسيدونت، نديرهم زوج خطرا. فوالا، جيت لهنايا. الله، هادو مازال ما درتلهم والو. نجي لهنا كليكي. فوالا، سي بيان. ندير نفس لانيماسيون هادي. اوكي، اذا نجي هنايا ونبدي مثلا ندخل الانيماسيون، نديرها نفس الشيء. اوكي، دابا غير هنايا عوض ما غاديش ندير كليك هنايا، غادي ندير هنايا ندير ابري لا بريسيدونت، من بعد هذيك تطلع هذه مباشرة. فوالا، اذا نجي هنا نكملها. انيماسيون شحال درت لها؟ مازال ما درتلهاش. 50 25. نجي لهنايا الزوجة، انيماسيون، اجوتي. فوالا، ندير لها حتى هي 50 25. ندير ابري لا بريسيدونت. نرجع لهنايا كذلك الزوم نفس الشيء. ندير لها زوم. فوالا، ونجي ندير لها ابري لا بريسيدونت، وندير لها 50. فوالا، تبقى لي لو لوغو. نديرلو انيماسيون تا هو ديال الزوم. اوكي، نديرلو افيك لا بريسيدونت معها.
اذا فوالا نفس الشيء، مي بلاش بلا ما نبقى نعاود الثالثه والرابعه اكسيتيرا. يعني لازم نفس لي زانيماسيون اللي خديت. اذا اش غندير باش ما نعاود لهمش، هو نكليكي هنا على هاد الفولي انيماسيون. اوكي، او حلي هذا. اوكي، وشنو غادي ندير؟ غادي ناخذ مثلا هاد الانيماسيون الاولى اللي هي هادي، كليكي عليها، ها هي، ونجي ندير هنايا ناخذ بحال داك البانسو اللي كنديروه، كان ناخذو به ليكريتور ولا لي بوليس ديالها، او يعني كان بحال اللي كنديرو الت الت شيفت سي، كنكوبيو ديك لانيماسيون. اذا كليكي عليها. اوكي، اذا انا خديتها وخصني نجي نديرها هنايا. اوكي، سيليكسيونيها، نعاود سيليكسيونيها. فوالا انا درتها لهادشي. نفس الشيء نقبط هادي، نمشي لانيماسيون، نكليكي على هادي ونجي نديرها هنا. نكليكي عليها، نجي ناخد هنايا، نكليكي هنا على هادي. فوالا بهاد الشكل هذا. نفس الشيء نديرو ليكريتور انيماسيون. اوكي، ندير نفس الشيء، ندير ليكريتور هكا، ناخد هكا وندير هنايا هكا. نفس الشيء نديرو لهادي هكا، ناخد وندير هادي. نجي ايضا للرابعة، ناخد الاول هكا، نبرون، فوالا، ناخد من بعدها هادي، كيري، فوالا. شنو بقى؟ على سيليكسيون، ناخد هادي، ندير روتور. قصت هادي، كنت كنت واخد ديجا غادي نشوف. فوالا، سي بون. هادي مازال. اوكي، اذا نرجع هنايا لهادي، وناخد هادي ندير لها هكا. فوالا، ناخد الفوقانية ندير هنا، ناخد كليك هادي ونجي نديرها هنا، يبقى لي غير اللوغو وندير له هكا. سي بون. على هاد الشكل هذا تقريبا كملت. نمشي نشوف دابا، ناخد ندير الديابوراما ديالي ونشوف. اوكي، اوكي، سوى التالية اللي ما بانتش. نشوف علاش. نجي هنايا، ناخد هكا ونرجع ندير هكا. انا درتها لهادي باش نديرها اللي. اوكي، ناخد هادي ندير لهادي، وموراها ناخد هذا، فوالا هذا، ونديرو. فوالا دابا سي بون. نشوف ديابوراما، نكليكي واحد المرة وغيبداو يطلعو لي ديابوراما على هاد الشكل هذا. طلعت هذيك الأولى، درت شي غلط، ماشي مشكل. نرجع من الأول، ندير هادي، فوالا. دايما كنقيس هادي، نجي لهادي، فوالا. نجي لهادي، على هاد الشكل هذا. شوف دابا، سي بون. هادي دارو هادو الأول الزوج حيت كانوا ديجا كاينين، ماشي مشكل. قد كان أنا نبدي نرجع من الأول، باش من هي اللي تبدي الأول، من تبدي الزوج، من تبدي الثالث. نرجع من الأول. قد يوقع لكم هكا يعني غير فاشنو هو، ما كنت نسيليكسيوني هذيك، فوالا كنقيس هادي انايا. نرجع لهادي، فوالا ها هي. نرجع لهادي الزوجة، ها هي. نرجع لهادي الثالثة، فوالا. نرجع لهادي الرابعة. سي بون. دابا مزيان. شكون دابا غادي يجيو نيشان. فوالا، دوزيامون، تروزيامون، اي فوالا كاتريام. سي بيان. اعتقد انه مزيانه دابا. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم هاد ليكزارسيس اللي درناه، نقدروا نقولوا.
طبعا فقط أنه يكون عندكم كل واحد وكيفاش قد يستعمل هذه الطريقة اللي استعملناها. هي كانت بسيطة، مي طبعا كتخلي كتعطي واحد الجمالية للديابوراما ديالنا. إلا كان عجبكم بحال هاد الديابوراما خليو لنا كومونتير أسفل نتاع لا فيديو، ونقدروا إن شاء الله نديرو بهم بزاف. ما تبخلوش علينا بكومونتير، الضغط على زر لايك، وأيضا بارطاجيو باش يشوفوا لي فيديو الناس اللي ربما يكونوا محتاجينه. نتلاقاو في الدرس إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.